السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راجع لكم مقطع جديد، مقطع يختلف يا شباب. اليوم مقطعنا فيه اشياء يعني واجد حلو حلو. وين رايحين الحين؟ رايحين الصناعية. قبل ما نبدا المقطع، قبل كل شيء، قبل ما اتكلم، لا تنسى الاشتراك وال like وال comment، ترى كومنتاتكم تحفزني على الاستمرار، وسنابي تحت بال bio تشرفوني جميعا. فالحين رايحين الصناعية ناخذ كرسي فوق ونعدل الرفرف اللي قدام عندي على اليسار، في الرفرف في طقة بسيطة بنعدلها برضو. واشياء يعني في اشياء المقطع هذا في يعني في وناسة لكم، خلكم معي. عاد عيال وصلنا الصناعية الحين، بوريكم الحين الرفرف. بس دقيقة، عندي قطع غيار، باخذ لي الكرسي اللي فوق اصلي. ترى كراسي الكامري ما تنفع الا اصلي، غير الاصلي لا تاخذ. الكرسي اللي فوق 195 اخذناه. طيب يا الربع، اخذنا الكرسي حلو. فاللي بيقول وين تركب، ركبه بالبيت، بوريكم طريقة تركيبه. بس بعدل الرفرف هذا، تشوفون طقه كيف. ففي واحد هنا الصناعية اعرفه يعدل، فبنروح له مرة واحدة. في جداول يعني بيكون في المقطع هذا، اوريكم طقم القطعة. جيت الكرسي هذه، هذا الكرسي رقم القطعة. فالكراسي لا احد يركب تجاري ولا تفكر تركب تجاري، غير الاصلي لا تاخذ، لان انا ركبت تجاري على الفضية على طول والله تكسرت، ما طولت والله. فالحين بنروح بس نعدل الرفرف، وفي جداول ما عليكم، المقطع هذا بيعجبكم باذن الله. فاخذنا الكرسي زي ما قلت لكم 195 اصلي. طيب وصلنا عند الورشة، انتظر بس يجي اللي هو السمكري. فودي اعدل بس هذه، والله كنت بشتري بطاين، عندي بطاين الكامري على طول تقطع والله. فبعدين بغيرها مع الفحمات، لان الفحمات برضو اللي ركبتها ماس خربت على طول، فبغير فحمات والبطاين مرة واحدة. بعدين وشو ما بس اهم شيء اعدل الرفرف، لان الرفرف هذاك لاعب بالسيارة مرة ما شاء الله. عاد الربع قال ما راح يتعدل 100%، بس بيتعدل يعني احسن من الحين. فشوفوا الحين كيف، بصور لكم بعدين. زي ما تشوفون كذا افضل شيء، يعني اخر حل وصلنا له، يعني تعديل بارد بدون معجون بدون اي شيء. يا اخي يعجبني احمد، احمد انت number 1 والله يا اللي يشتغل من قلب ما شاء الله عليه. فالتعديل حلو والله. طيب يا الربع، عاد الحين قررت وشو ابى اغير كرسي، بفك الحين بغير. تشوفون كيف متقطع منعدم، فالكرسي معي بنغيره. هذا الكرسي يا الربع. فأول شيء السيارة حارة، فوش يبيلي؟ يبيلي قلفزات، فبلبس الحين قلفزات بيض ونبدأ فيه. مسمار 1 2 في ثالث ولا الحين اشيك عليه. ايوه هناك ثالث، تشوفونه 3 مسامير 4 والله ما. طيب خلونا نفكك واحد واحد الحين نتأكد، ما ابي استعجل انا. طيب يا الربع زي ما تشوفون اخذنا ذي العدة مرة ممتازة جدا، معها جهاز لو drill صغير جدا كويس هذا، وفكه مرة كويس على طول فك المسمار، لا يدوي تعبنا ولا شيء. يعني مسامير هذه لو انها يدوي كان قعدني يمكن 20 دقيقة، اما بالجهاز 4 دقائق 3 دقائق واحنا خالصين. فك الكرسي مسمار، مسمارين، 3 مسامير، هذه الثلاث. شوفوا كيف. ثواني ركبنا 2، جدا كويس ما شاء الله تبارك الله. انصح بالعدة دي، معها كل شيء جميع انواع. وغير هذه عندنا عدة ثانية كاملة برضو فيها كل شيء حق اليدوي. طيب يا الربع عاد ركبناه، تبغى صدق ذا المسمار تعبنا مرة مرة. يلا يلا ركبناه، أكثر مسمار متعب. فالحين خلصنا اللهم لك الحمد. ركب بس غطا الماكينة وخلاص. طيب يا الربع عاد جمعت عمري، الله يبارك لهم جميعا. هذا موتر عبود معروف، بس الله يبارك لهم جميعا ما شاء الله تبارك الله. حق صور مقاطع نصور ونمشي، الله يبارك لهم ما شاء الله. هذا حبيب قلبي، هذا موتري عاد معروف الفضية ما شاء الله تبارك الله. عاد يا الربع ما شاء الله تبارك الله، كم العيال ما شاء الله تبارك الله، بس الله يبارك لهم جميعا. ما شاء الله تبارك الله. عاد يا الربع لك عند عزوز اليوم الوطني، شفت الصورة هذه ركبناها. عندي هنا ثلاث صور حاجزها من أول. حلو حلو، فبوريكم ال look بس خلونا نخلص. يا ويلي سلمت. خلونا نخلص بصور لكم برضه يبي غسيل موتري معدوم زي ما تشوفون. طيب يا الربع زي ما تشوفون ركبنا الأمامية، باقي اللي ورا بوريكم إياها وبعلمكم الحين. دقيقة أمسك المفتاح. فشو اسمه الأمامية والخلفية نفس الشيء. حلو، والجوانب بتكون نفس الشيء. الجوانب اللي اختارها لي عزوز شيء من الآخر والله، واللي بالسناب شاف العروض فيها يعني اشياء حلوة نرتبها ونظبطكم انا وعزوز كل اسبوع، عروض حلوة تضاليل وامريكا كل شيء اصلي عند عزوز، علام كل شيء عنده ما شاء الله تبارك الله. يعني اي شيء بخاطرك هنا بتاخذه بسعر يعني يستاهل. فاللي بالسناب في مسابقة لكم بنعلمكم اياها الاسبوع الجاي ان شاء الله، شيء من الاخر باذن الله. والحين بس خلونا نركب الجوانب واوريكم كيف تطلع مرة حلوة. طيب يا الربع زي ما تشوفون الجوانب هذه ركبناها، اول كانت بدون هنا فركبها كاملة، بس تشوفون قصيناها من هنا عشان اقدر افتح الباب. حلو حلو والله ما شاء الله تبارك الله. كنت شايل هم الجوانب اكثر شيء، لان اصعب شيء اصعب من الامامية، ولا ما شاء الله طبق عزوز. بس خلونا نطلع ونصور باقي، بس كذا صورتكم مبدئيا، نصور من ورا ما شاء الله. طيب يا الربع قلت خلني اوريكم الشغل. هذه بالصورة حلو، هذه بدون صورة، تشوفون الفرق؟ هذا الفرق، هنا بصورة هنا بدون صورة، ما في فرق واجد. اللي قدام ركبناها بدون موية، ليش؟ عشان اقدر اشوف، لو موية بتجي نقاط صغار، فبدون موية افضل. هذه الجوانب هذه اللي كاملة، لا النظر كويس نشوف فيها ان شاء الله. زين تشوفون ما شاء الله تبارك الله الشعب محترم. طيب يا الربع عاد بوريكم ال look حقنا حق يوم التأسيس، حق وناس يعني. نعطيكم نظرة على الموتر واذكروا الله تكفون، لو في إضاءة تكون حلوة. صور كامل الموتر وبارات ورا ما شاء الله تبارك الله. ما غسلت مشكلة لوني كل يوم لازم غسيل، بس في شيء والله طار من عندي، في شيء واحد طار، الزيق اللي هنا النيكل هذا بدون، كنت حاط له بدون لزاق وطار، الباقي ما موجودة بس الا هذا. اسمع لي بركب واحد. طيب يا الربع اللي يسألون عن الراية، تشوفون كيف؟ راية حلوة، بس ترى والله بالتصوير غير والواقع غير، التصوير أوضح مليون مرة. يعني هو الصباح بس في شوية نمش، شوف يلا. أما الجوانب أنا مظللها 3 عشان كذا ما توضح مرة، مظلل 3 وحط عليها هذه. فاللهم صل على محمد. لكم برا الليل ما شاء الله تبارك. هنا ضاع حلو، الباب اللي ورا مفتوح. شزيق مخرب بس يلا ما عليه، ما شاء الله تبارك الله. اعطوني رايكم بالكومنتات. يوم التأسيس كنا بعلم ال look، المرة هذه بدون علم. عاد يا الربع وقفت والله اشيلها لاني ما اشوف، والله ما اشوف. شوف شوف، دقيقة اوريكم شيء. شوفوا انا مظلل حلو، وهنا والله بالتصوير تشوف، بس هنا ما تشوف مرة، ما اشوف، فما ادري نجيب العيد. فنشيلها، شيلها سهل مرة. انا توقعت انه صم وبتعذب فيها، بس طلع شيلها مرة سهل، اسهل من التظليل. انا مظلل من جوا، فاللي هذا ما جاء شيء. اما قشعت اللي ورا وضحت الدنيا وانقشعت تظليله، ففدا. فالحين نروح نظللها والله، باقي ذي الحين نشيلها وخلاص. طيب يا عيال، تونا لاحظ، شوف البخاخ. لا لا لا، بخاخ الثلج لازم اروح اغسل الحين. بروح اغسل بسرعة خارجي. ظللنا امامية وخلفيه كلها، والحين بس بنركب الزيق برضو وخلاص. طيب يا الربع، زي ما تشوفون ركبت الزيق اللي هنا، خلاص كذا خلصنا، كذا طلع شكلها. عاد ما شاء الله، تعرفون طارق ما اخذ الكامري هذه، موتر معروف. لا يعرف. ما شاء الله تبارك الله، موتر سيف تخين، ما شاء الله تبارك الله، اذكر الله وافلحت. بس حنا نبي النادر، هذا النادر. كم موديلها طارق؟ 2002. ما شاء الله. كم ماشية؟ تبي تسمع اطلق من كلمة احبك؟ اسلم. اسمع، طيب اسمع اسمع. ما شاء الله تبارك الله، اذكر الله وافلحت. ما شاء الله تبارك يا الله. عيال. ممشاها يقول 7000. اول مرة اركب في كامري 2002، وش والله. رايكم؟ لا اول مرة تستغرب. صح؟ اي والله، ما شاء الله تبارك الله. تشغيلاتها ما شاء الله، اذكر الله وبلحت. هذا النادر، تشيكاتها ما شاء الله تبارك الله. والله ما شاء الله، اذكر الله وبلحت. الله يبارك لك يا طارق. اللهم امين. طيب يا عيال، هذه مفاتيح وكالتها، ما شاء الله تبارك الله، ايام اول. هذا طارق معروف ريموتها. ايوه. هذا المفتاح. وهذه يشغل الموتر. حلو. بس ما يفتح الدرج. ما يفتح الدرج هذا. ايوه، وهذه ما يشغل الموتر، يفتح البيبان. بس. بس. هذا ايام اول مفاتيحها ما شاء الله تبارك الله. يعني بدون برمجة المفتاح الثاني. ما شاء الله. طيب ما شاء الله تبارك الله، قياس بلدها. اغراض الوكالة. ما شاء الله. تعال تعال هنا. هنا الشيء النادر. spare الوكالة. اذكر الله وفلحت، ما شاء الله. يعني يا عيال ممشاها كم؟ ما شاء الله 7000. الله يبارك لك يا طارق، ما شاء الله. شوف صفات ال body، شوف صفات ال body. بسم الله ما شاء الله. هنا. وديها وكالة كامل، حتى الصدامات بلد. ما شاء الله. طيب يا عيال، في ناس كثيرين تكلمني عن نكشة كفرات حقت الكامري 11. هذه النكشة يوكوهاما، هذه حقت وكالاتها النكشة. حلو حلو، هذه نكشتها الوكالة. طيب يا الربع، زي ما شفتوا مقطع خفيف لطيف، وإن شاء الله ننال على إعجابكم. وأكثر شيء قاعد أصوره أنا بالسناب، لما تشوفون اللقطات أصورها طويلة إني قاعد أصور لكم بالسناب، أكثر شيء تصويري بالسناب. فتشرفوني جميعا بالسناب، وحسابي حسابكم يعني ما يحتاج. فلا تنسوا الاشتراك وال like وال comment، ترى كومنتاتكم تحفزنا الاستمرار. وفي مقاطع يعني راح اصور لكم، ما راح اقطع باذن الله. واي شيء يعجبكم اذكر الله. فلا تنسوا الاشتراك وال like وال comment، ترى كومنتاتكم تحفزني للاستمرار ثاني مرة. وسنابي تحت بال bio، تشرفوني جميعا.